صباح الخير ليلي. صباح الخير يا صغار. هل أنتم ترقصون؟ إنكم تتدربون على العرض. هذا ممتع. بريك أليج. لا تقلقوا، إنه مصطلح مسرحي قديم ويعني حظاً موفقاً. مرحباً ماسيمو. أحضرت الملابس؟ رائع. لما هو فارغ؟ أوه لا. ليلي على حق، الملابس وقعت من هذه الفتحة. لا تقلقوا، الخارق سينقذ الموقف. نأسف لمقاطعتك عن فحص كهرباء المدينة كارل، لكن يجب إيجاد ملابس الصغار قبل أن يبدأ العرض. هل يمكنك المساعدة؟ مذهل، هيا بنا. يفترض أن يبدأ العرض قريباً. ماذا سنفعل أيها الخارق؟ فكرة جيدة. ماسيمو، هل يمكنك أن تري الخارق المسار الذي اتخذته للوصول إلى الحديقة من متجر الخياطة؟ ممتاز. الآن نحتاج مركبة لحمل كل هذه الملابس قبل أن يبدأ العرض. واو، مكنسة خارقة. هذا مدهش. حسناً يا رفاق، علينا أن نسرع. هيا بنا. هاي، هذه قطعة. استعمل خرطومك. لما لا يعمل؟ أوه، لقد عكست الشفط بالخطأ. أوبس، حاول مجدداً. أها، جميل. هيا بنا. هذه قطعة أخرى. أوه، وواحدة أخرى. عمل رائع. واو، ماذا هناك؟ أها، هل يمكنك الوصول إليها أيها الخارق؟ أوشكنا على الوصول. لقد حصلت عليها. ها هي القطعة الأخيرة. حسناً، لقد عثرنا على آخر قطعة ملابس، لكن علينا أن نسرع للعودة إلى الحديقة. هيا بنا. لا تقلقوا، الخارق وماسيمو وجدوا كل القطع المفقودة. أسرعوا يا صغار، ارتدوا الملابس قبل أن يبدأ العرض. شكلكم رائع جميعاً. هل أنتم جاهزون لتشغيل الموسيقى الآن؟ أوه عزيزتي، السماعات مكسورة والموسيقى لن تعمل؟ وكل البلدة هنا لحضور العرض. أيها الخارق، جرب استعمال ST 3000. ممتاز. الآن يمكن استعمال الهاي فاي لتشغيل الموسيقى أيها الخارق. الصوت يبدو منخفضاً. لا تقلق، فقط ارفع الصوت. مذهل. لنبدأ العرض. واو، انظروا إلى الصغار وهم يرقصون. إنهم موهوبون جداً. ماسيمو، كان يجب أن تكون معهم أيضاً بهذه الحركات. أحسنت عملاً أيها الخارق، لقد أنقذت يومنا.
استمتعوا بوقتكم أصدقائي. يبدو أن هناك صيانة لشوارع مدينة السيارات. إدنا وبيلي مستمتعان جداً بالعمل. مرحباً دين، يبدو أنك مستمتع بمشاهدة أصدقائك في عملهم. دين، احترس، لا يجب أن تسير على الأسمنت الرطب. أوه لا، هذا سيدخلك في أزمة كبيرة. يبدو أنه قد فات الأوان، لقد جف الأسمنت. ماذا ستفعلون؟ ما رأيك إدنا؟ هل نتصل بالشاحنة الخارقة؟ إنها فكرة رائعة، لنقم بذلك. مرحباً كارل، كيف حالك؟ لا تقلق من هذه الحفر، فريق البناء يقوم بتحسين طرق مدينة السيارات. لسوء الحظ هناك حادث بالقرب من موقع البناء ونحتاج مساعدتك، هل يمكنك الحضور؟ رائع، شكراً لك كارل. إدنا وبيلي كانا يضعان أسمنتاً جديداً للطريق عندما قرر دين أن يعبر الشارع. لسوء الحظ لقد حاول عبور الأسمنت الرطب وعلق. يبدو أننا نحتاج شيئاً أقوى لإطلاق سراح دين. هذا ما نحتاجه أيها الخارق، حفار ضخم سيحل المشكلة. فقط احترس أيها الخارق، دين ليس صلباً مثل الأسمنت. هذا الحفار أقوى مما توقعت، ربما هذه ليست أخباراً جيدة. أوه لا، الحفار الخارق يسبب هزة أرضية قوية. أيها الشاحنة الخارقة، توقف! أوه يا إلهي، لقد حصل حريق. يا رفاق، عليكم أن تهدأوا، ابتعدوا عن النيران. أيها الخارق، عليك أن تفعل شيئاً بسرعة. لا تقلق دين، الشاحنة الخارقة يعرف ماذا يفعل لينقذك. أحسنتم عملاً أصدقائي، العمل الجماعي في أبهى صوره. نعم، النيران تحت السيطرة. أنت الآن حر دين. كان ذلك موقفاً مرعباً، أليس كذلك دين؟ أيها الخارق، شكراً لك لإنقاذنا من هذه الكارثة، إنك فعلاً بطل حقيقي. وأنتما أيضاً أظهرتما شجاعة كبيرة، أحسنتما عملاً. ماذا هناك يا رفاق؟ أوه، لقد فهمت، لقد تصلب كل الأسمنت المتبقي ولن تتمكنوا من إكمال عملكم؟ ها؟ لديك فكرة أيها الخارق؟
مدهش! الأسمنت رطب مجدداً ويمكنكم إكمال عملكم. أحسنت عملاً أيها الخارق. نراكم لاحقاً أصدقائي. واو! انظروا إلى جيري وهو ينطلق. مثير للإعجاب، أليس كذلك والتر؟ يا للهول، كنتما على وشك الاصطدام. يبدو أنكما بحاجة لمساعدة يا رفاق. لنحضر الشاحنة الخارقة لحل المشكلة. هناك مشكلة مع جيري وولتر، لا يبدوان بخير. تعال بسرعة. ها هنا أيها الشاحنة الخارقة. أوه عزيزي، يبدو أننا سنحتاج مركبة يمكنها أن تعالج. واو، سيارة إسعاف خارقة. جميل جداً. لما لا تستعمل مصابيحك لفحص عيوني وحلق جيري وولتر؟ افتح فمك جيداً جيري. ليس بخير صحيح؟ ماذا هناك وولتر؟ لا تقلق، الشاحنة الخارقة يريد أن يرى كيف يمكنه جعلك أفضل. أليس كذلك أيها الخارق؟ هيا بنا. الآن قل آه. نفس الشيء. ماذا سنفعل؟ أقنعة طبية. فكرة رائعة أيها الشاحنة الخارقة. هذا سيمنع الجراثيم من الانتشار حول مدينة السيارات. لا يبدوان بخير أيها الشاحنة الخارقة. لا، هناك حرارة أيضاً. يبدو أننا سنحتاج مساعدة إستي 3000. لا تقلقوا يا رفاق، الإسعاف الخارق سيقوم بعلاجكم حالاً. نعم، على طاقة منخفضة أشعة التجميد ستبردهم وتقلل الحرارة. عبقري، لكن ربما عليك اختبارها أولاً. إنها باردة جداً هكذا. قم بتخفيض الطاقة أيها الشاحنة الخارقة. أفضل بكثير. حسناً، مستعدان؟ لا داعي للخوف، الشاحنة الخارقة سيعتني بكما. واو، انظروا. حسناً أيها الشاحنة الخارقة، لقد قمت بتخفيض الحرارة. الشاحنة الخارقة على حق يا رفاق. عليكم العودة للبيت للراحة. أتمنى لكم السلامة.
هاي، يبدو أنكما أفضل الآن، وولتر بالتأكيد يتعلم بسرعة. لقد أنقذتنا اليوم مجدداً أيها الشاحنة الخارقة. أحسنت عملاً، نراكم لاحقاً. مرحباً فرانك، إلى أين أنت ذاهب بكل هذه السرعة؟ أوه، فهمت. كيري خبزت نوعاً جديداً من الكعك، إذن إليها ذاهبون جميعاً. احترس! هل أنت بخير فرانك؟ دعني أتصل بالشاحنة الخارقة. كارل، ها أنت هنا. فرانك وقع في منتصف الشارع، عليك مساعدته ليقف على عجلته مجدداً. كيري تطلق كعكاً جديداً اليوم، والجميع يريد تجربته. فرانك كان في طريقه لكيري بينما وقع. يحتاج مساعدتك، عليك أن تتحول. شاحنة زنبركية؟ هذا جميل جداً. لنبحث عن فرانك. واو، هذا مذهل. واو، أوه، إنك تستعرض قدراتك، لكن تذكر أنت في مهمة. إنه هنا. الشاحنة الخارقة هنا فرانك، لا تقلق. ماذا تقترح أيها الشاحنة الخارقة؟ أوه، ستحاول إرجاع فرانك على عجلته باستعمال زنبركاتك الخارقة. لنجرب ذلك. هل سمعت فرانك؟ ستقف على عجلتك مجدداً حالاً. لا تقلق فرانك، سنحل المشكلة. أوه، إنها فكرتك أيها الذكي. بالتأكيد، استي 3000. إلى ماذا ستتحول؟ مغناطيس ضخم، جميل حقاً. بارد فرانك. جاهز فرانك؟ لا تقلق. جاهز أيها الشاحنة الخارقة؟ 3 2 1. أوه، مجدداً. 3 2 1. لقد نجحنا. أوه. الحمد لله، كنت على وشك الوقوع مجدداً. أتمنى أن يكون قد بقي لنا قليلاً من الكعك. انظروا، مرحباً كيري، لم تري شاحنة زنبركية من قبل؟ هل بقي قطعة من الكعك لصديقينا؟ واو كيري، تبدو مشهية.
حسناً، إنها مشهية. نراكم في المرة القادمة. واو روكي، هذا مذهل جداً. والدك مدهش صغيري روكي. أعتقد أن عليك تجربة هذه الحركات بنفسك. هيا صغيري روكي، يمكنك فعل ذلك. يا لك من طالب نجيب. أوه لا، حريق! ألسنة اللهب مرتفعة جداً، لا يمكن الوصول إليه روكي. علينا فعل شيء. هناك شخص واحد يمكنه مساعدتنا. كارل توقف، لدينا حالة طوارئ. الصغير روكي تعرض لحادث في المطار. إنه في مشكلة كبيرة، عليك القدوم حالاً. أي تحول ستختار كارل؟ يجب أن تكون قادراً على الطيران للوصول للصغير روكي. هناك مركبة واحدة يمكنها الوصول للصغير روكي، الطائرة الخارقة. لا يمكننا رؤية الصغير روكي، هناك الكثير من الدخان. ماذا ستفعل أيها الشاحنة الخارقة؟ إنها فكرة جيدة، قم بالطيران عبر الدخان لكي تدفعه بعيداً. أحسنت عملاً أيها الشاحنة الخارقة. صغيرك سيكون بخير روكي، أعدك بذلك. أيها الخارق، ماذا عن النيران؟ كيف ستطفئها؟ بالماء؟ بالتأكيد. استهدف النيران أيها الشاحنة الخارقة. نعم، النيران انطفأت. أحسنت عملاً أيها الخارق، لقد أنقذت الصغير روكي وربما المطار كله من الحرائق. عليك الاستحمام صغيري روكي، الدخان الأسود ترك آثاره عليك. ماذا؟ لديك فكرة أيها الشاحنة الخارقة؟ إنها فكرة مدهشة. استمتع بالاستحمام صغيري روكي.
يوم آخر يمر بإنقاذ الشاحنة الخارقة لنا. إلى اللقاء يا أصدقاء. صباح كيري، لما أنت متوترة؟ والتر لم يأتي إلى العمل حتى الآن؟ ماذا هناك؟ أوه لا، ما كل هذه الفوضى؟ أعتقد أنك تحتاجين مساعدة. هاي كارل، كيري بحاجة لمساعدتك. والتر مفقود ولا تعرف أين هو. مسكينة كيري، تحتاج مساعدة حقاً. أعتقد أن الشاحنة الخارقة لديه فكرة. طائرة مروحية، جميل جداً. مستمتع لكونك طائرة مروحية؟ واو، هذا مذهل. لنبحث عن والتر. لا يبدو أنه في متجر الإطارات. أين يمكن أن يكون؟ والتر ليس في الحديقة أيضاً. أين يمكن أن يكون؟ انتظر، ماذا رأيت؟ أوه والتر، يبدو أنك في مشكلة والتر. علقت على الجسر بينما كنت مسرعاً باتجاه مطعم كيري. أوه لا، عليك أن تسرع أيها الشاحنة الخارقة حتى لا يقع والتر في الماء. يبدو أنك تفكر في الحل أيها الخارق. بالتأكيد، استي 3000. إنه خطاف لرفع والتر. لنرى الآن كيف يمكنها إنقاذ صديقك. لا تقلق والتر، الشاحنة الخارقة سينقذك حالاً. على وشك الإنقاذ. لا تقلق والتر. نعم، في آخر لحظة. أحسنت عملاً أيها الشاحنة الخارقة. شكراً أيها الشاحنة الخارقة. لنخبر كيري أنك بخير والتر. نراك هناك أيها الشاحنة الخارقة. كيري مسرورة لأنك بخير والتر.
والتر معه حلوى لك أيها الشاحنة الخارقة. واو، احترس والتر، كانت ستسقط منك. نراكم في المرة القادمة جميعاً. شكراً مجدداً كارل. باي.